لمكان التنفيذ يا شباب، ارفعي لمكان التنفيذ. الله يجزيكم خير، الله يجزيكم الخير. عليم عليم يا تحرك. وهذا احد الاجزاء المتبقية، ربما هو فقط هذه الجزء الوحيد الذي بقي ساق على مكان سقوط هذه الطائرة. كما نلاحظ يا شباب وين صارت الإطفائية يا شباب؟ معظم اجزاء الطائرة التي كما ذكرنا هي عبارة عن طائره رشاشه تم اسقاطها بصاروخ ميم طا. جثة الخنزير هونيك، جثته جثته. وينها؟ جثته مشرف. اطلع يا اياد اجى حربي. طائرة بتنفيذ عدة غارات على مدينة سراقب استهدفتها هي الحربية وأدت إلى إسقاطها بالكامل.